السلام عليكم. الزول في اللون. اليوم نديرو لا كريم كلاصي. عندي لا شونتيي كاس ونص، عندي كاس حليب كلاصي بارد، عندي كاس ونص قريب كاس ونص، عندي الجوز، عندي كراميل وعندي نيسلي. فوالا هادون هما لي زانغريديون تاعي. عندي باتور بيان سور. نبدا بلا شونتي. نبدو لا شونتي ساغ الكاس وندا مزيغ قبيلي كاس النص لا شونتيي. فوالا بدنا نعاود هكايا كاس النص. فوالا كاس ونص كاس النص شونتي مع كاس حليب. انا ندير بشويه الحليب الخماص لا ها هكايا. فوالا ندير نص ونشوف نخلط بالباتور. نخلط بالباتور ونرجع لكم. فوالا رانا رجعنا لكم. خلطت لا شونتيي غنغد غرون خلطت على شونتيي. فوالا خلطتها بيان طلعت بيان لا شونتيي خلطناها. فوالا شوز فاتنا. نزيدو دوكا نسلي زوج مغارف نسلي. فوالا هكا ها هي مغرف ها هي زوج باسكو لا شونتيي حلوه شويه نزيدها برك بور لو غو تاع النسلي. فوالا دوكا نخلطها غير بالعقل. هادي دوكا نرد هذا هنا. رقاوي غنخلط لها النسلي. انا حبيت ندير لو غو كراميل. نص ندير له كراميل نص شوكولا. دوك نقسمو على زوج. هاد الفرقه لا شونتيي على زوج نقسموها على زوج دون زي نوط اسيت. نجيب ان بول. سمحولي نجيب ان بول. فوالا جبت ان بول. عندي ان بول هنايا مغسول. فوالا مون بول هنايا. فوالا نقسم لا كريم تاعي على زوج. رقاوي نقسم على زوج. فوالا لا شونتيي تاعي نقسمها على زوج. فوالا عندي ان بتيتي ساي نقسم شويه وحدو. رقاقي نقسم شويه هكذا. شوفوا ندير شويه هنايا. رقاقي شويه هكذا. فوالا احتاجه بعدين ساقول لكم لماذا. دوكا عندي انا دو كونتيتي. فوالا عندي هادي وعندي هادي وعندي لو مول اللي ندير فيه تاع المسكوتشو تعرفوه. درت له بابي سولفيريزي. فوالا عندي لا شونتيي هادي وهادي. فوالا هاك عندي زوج. دوكا واش ندير؟ وحده ندير لها كراميل. فوالا هكذا وحده زوج. فوالا ندير زوج. رقاق ندير زوج مغارف خدمة سنة جورين كراميل. فوالا بور فار كومبروندر تو الموند. 2 cuillères كراميل لا شونتيي تاعي بور ما شونتيي. فوالا الغو كراميل. فوالا فوالا
شفتها ما جاتنيش مليحه نزيد واحده. نقدر نزيد واحده. باش تخرج لي بيان. هذه شويه اللي بقات لي. انا درت 3 كويار اون توليكا في الكاس هذا 3 كويار. اسمعني درت كاع اللي دخل لي 3 كويار درتهم. فوالا ما خليت والو. 3 كويار فوالا درتهم. خذ معاك لي 3 جغلين. درت 3 ملعقات 3 ملعقات درتهم تاع الكراميل. فوالا شوز فيه. فوالا كملنا هادو. غنخلطو بالعقل برك. فوالا دركا واش ندير؟ قولولي واش غنخدم. نزيدو الجوز لي نوا تاوعي. الجوز فوالا شفتوا الجوز هذا نسربيه هنا. فوالا الجوز تاعي سربيتو. نخلط العقل. الكلاص تاعي تخرج لي ما شاء الله عليها. دوكا فيها هذه لا شونتيي تاعي، فيها لو كراميل وفيها الجوز لي نوا كونكاسي. فوالا دوكا انا هادي نسربيها هنا. كاع نسربي النص هنا. فوالا باش ندير دو غو. لازم ندير كيف كيف. فوالا نص نص. هذا نص. فوالا فوالا نشونطيو لا كلاص. لا كريم تاعي غو كراميل. عملنا لو غو كراميل نعدلوه هكذا. هكذا. فوالا شفتوا ولا ما كاقص نسادل. فوالا غو كراميل. هذه لا موتي غو كراميل. دوكا واش ندير؟ ندير غو شوكولا. اكسكوز مي نحد هاد لو راست هنا تاع الكراميل. فوالا باش ندير لوطخ غو. فوالا باش ندير لوطخ غو. فوالا دوكا ندير تاعي هادي شوكو. ندير غو شوكو. ها هي شوكولا تاعي مذوبه. شويه سخونه مين. فوالا ماشي سخونه بزاف. فوالا بالعقل ندير غو شوكو. خليها شغل ما نخلطهاش بزاف. شوف هكذا ريغارد شفتوا شغل ديغرادي. شغل ديغرادي هكذايا برك. خليها ديغرادي. نخليها ديغرادي. فوالا هكذا. ان شاء الله ما تخلط ليش. ما نحبش تخلط بزاف. ندير كاع الشوكولا تاعي. فوالا شوكولا خدماتي شوكولاينو نخلطها كيس العقل. نخلط بالعقل هكذا باش تجيني شغل ديغرادي. فوالا صافا كوم سا. فوالا هكذايا. فوالا صاي هكذا. دوكا نحطها لا مواتي. انا لا مواتي درتها. غنسقمها شويه. نسقمها هكذا شويه. باش تكون لا مواتي هنا. فوالا دركا ندير هادي. راكم تشوفوا صافا راكم تشوفوا. فوالا نسربي هادي. تخرج لي دو غو دون ان سول مول. في مول واحد ندير دو غو. عصفورين بحجر. ينفرخ سيني فرح سيهم بزروك نقارن.
une pierre deux coups. Voilà. Magnifique. Magnifique, magnifique. J'espère que نتوما تاني ديروها تقولوا لنا تخبرونا ان شاء الله ولادكم وسخه المكان. فوالا لا مواتي الكبيره تاع لا شونتي مع الكراميل، هذه لا مواتي تاع الشوكولا. فوالا وكان نسقمها انايا بعقلي. فوالا سا با كوم سا. دوكا واش ندير انا؟ عندي هاد الشويه اللي قلت لكم، هذه اللي نحكم عليها. واش ندير فيها هذه؟ قولوا لي واش ندير. هذه حبيت نديرها ميسياج باش انا نحب نخترع كما يقولوا اختراعات. جام اختراعاتي وسي بروميير فوا نديرها هكذايا. بروميير رايحه نديرها معاكم ديريكت، فوالا نخبوش ندير. ميزت فيها، حبيت نديرها كل هكذا، ما قلت بوتيتر ما تخرجليش، بوتيتر لو غو ماشي مليح، بوتيتر هكذا. فوالا هذه من بعد نمسحها. فوالا بابي. كيفاش ندير؟ واش ندير بور كاوكاوات، لو بور دو كاكاوات. شوفوا معايا راكم تشوفوا هذا لو بور كاكاوات. ندير شويه نسيي لو غو، حبيت نشوف لو غو كيفاش يخرج لي تاع لا كريم هذه. ندير شويه. فوالا ريغاردي نسيو معاكم، انا ندوقها معاكم. ماشي تقولوا لي هكذا. ندير شويه ها. فوالا ندير هكا لهذه باش ندوقوا لو غو. اسكو لو غو مليح ولا لا؟ انا ما نحبش نزوخ ولا نقول لكم ديريكت. فوالا نحب هكذا دي طون زون طون نخترعو، مي ça m'arrive de voir. نحب نسيي حاجه دوك هذه نسييها هكذايا اون ديريكت. سي لا بروميير فوا نسيي لو غو هذا ولا يخرج مليح ولا لا. باش نعاودو نديرو به لي كلاص. فوالا كريم كلاص هكذا. وراني ما كسرتش مغرف. هذه نديرها وحدها، نديرها دون زان مول وحدها. عندي ان بتي مول، دوك نجيبكم سمحوا لي نتجبدو هذاك المول تاعي. فوالا نديرلو البابي. فوالا سمحونا ندير بابي المول تاعي. فوالا ريغاردي ها هو لو بتي مول هذا نسيي فيه، نديرلو بابي. ريغاردي ديريكت اون ديريكت رانا نخدمو. فوالا نديرلو بابي هكذا. فوالا باش يتنحنا فاسيلمون. يا اخي راك ناخدي كيس راك نراو نخدم مع نسياج، خدمه ان بتي بو ماشي ميم با ربع نهار هكاكيا. خمغاس ان كويير تاع بور دو كاكاوات. انا اللي خدمته في الدار، من بعد نوريكم كيفاش خدمته. نسيو هذا لو غو، نزيدو شويه كاوكاو هيا باش يخرج. هذا نديروه بالكاوكاو. ريغاردي نديرو شويه كاوكاو باش ما نخبو عليكم والو. نديرلو شويه كاوكاو هكذا مهرمس. فوالا شويه كاوكاو هكذا قيس هكذا. ريغاردي هكذا. ريغاردي شويه كاوكاو هكذايا. نسيو هذه نسييها معاكم ديريكت اون ديريكت. تجربه اون ديريكت هذه مليحه كي تجربي اون ديريكت. فوالا هذه دوكا نحى هذه نوجدها. ريغاردي فوالا تاعي راهي واجده. هذه واجد. هذا واقيين هكاكا نخمر شويه الكاوكاو بور دو كاكاوات. فوالا دوكا نديروها هكا نخلطوها فيها تقرمش ديك شويه وقرمش. فوالا نخلوها في المول اللي يروح في الكونجيلاتور بيان سور. نحطوها في كونجيلاتور. راني درت كلشي اون ديريكت ما قطعتش لا فيديو.
باش تشوفوا كلش. فوالا فوالا شوفوا هاد لو غو. سي لا بروميير فوا ندير هاد البور دو كاك. درت لا كلاص بصح هاد لو بور نو. حبيت نسيي. كنت رايحه نديرو لا كونتيتي خفت يجي سي با سا لو غو. يقولوا لي زونفون نو مامون جو في با مونجي سا. لا باسكو الولاد على بالك سي بور سا انا درتها بالجوز. جوز وشوكولا يحبوا الشوكولا. فوالا نعدلوها هكا بس نستعجل. سمحتي ونهضر غالا. Je parle pour tout le monde. J'aimerais bien parler toutes les langues, mais français, arabe, kabyle. ياكل مزيغ ياكل الشاويه مزابيه. وين كانوا الامازيغ نقولهم الزل في اللون. لي زاراب مس الخير في اللون. مس الخير عليكم. لي بي اراب لي نو فوازان les Français, bonsoir, bonjour, buenos días amigos en espagnol, puis nos amis espagnols, buenos días amigos, comment está usted? J'espère que tout le monde va bien, voilà, et tout le monde va essayer ma recette, voilà, j'espère que دوكا كي تقلاصها نحطوها في كونجيلاتور، نسقموها نحطوها في كونجيلاتور ونرجع لكم ان شاء الله في طبقه التقديم. تنرسى كونجيلاتور تسمير من بعد نزيد نقدم. اون فا لا ليسي او كونجيلاتور ابري اون فا لا بريزونتي دون ان انستون ان شاء الله كي تكلاصي. اون تو كنديروا لها ماشي دون ان انستون 4 5 heures ça dépend du froid du congélateur. 4 heures 5 heures هكذايا ان شاء الله نرجع لكم باش نقدموها لكم. أتوت إن شاء الله. باي باي. فوالا اليوم دوكا هذيك لا كلاص واجدة الصغيرة اللي قلت لكم عليها وجدت نبدا بها. هذيك اللي قلت لكم جو سيي فيها بور كاكاوات مع الكاكاوات. فوالا هذه هي. فوالا نسيوها ندوقو لو غو. شوفوا لو غو تاعها. فوالا هاهي. فوالا نسيو شوفوا. فوالا نقسمها. شوفوا نقسمها هكذا. نحملها شويه دون اون اسييت وندوق ونقول لكم الذوق تاعو. فوالا اهو. مانيفيك. بالكم عنده لو غو تاع اسمها لو غو تاع نوغا. إلي مانيفيك. لا غير سيوه بلا مانيفيك. من بعد نزيد نقدم لكم الكبيرة لا غروند كلاص. فوالا كاينين السادة عاود تانية نقدم عاود تانية لو غو مانيفيك تاع نوغا. إلي مانيفيك نقولكم صح ça donne envie de manger. فوالا ان شاء الله من بعد نقدم لكم الاخر. عرفوا فاس. باي. فوالا انا رجعنا لكم. الزول عليكم. السلام عليكم. مساء الخير عليكم. بسم الله. انا رجعنا لكم. هاي لا كريم تاعي طابت. لا كريم تاعنا طاب. سكر طاب ماشي طاب برد. كان في الكونجيلاتور. فوالا انا قسمت منه باسكو مي زونفون سون غورمون ديجا ريغاردي. فوالا ها هو عندكم. فوالا ما شاء الله. درت له شويه جوز وشويه الكراميل. زينته بالكراميل. فوالا زينته بالكراميل. ودوكا نقسم شويه باش نوريكم لو غو. فوالا نقسمو هكذايا. فوالا نقسمو. فوالا نحطو في لاسييت. فوالا ها هو. هذا غو كراميل وشويه غو شوكولا. نقسم لكم غو الشوكولا. فوالا
تاع الشوكولا. فوالا مانيفيك. فوالا ريغاردي لا تيكستير تاعو، الداخل تاعو الجوز. فوالا وهذا شوكو. فوالا انا ندوق شويه، انا مازال ما دقت، مي زونفون وليدي داق. فوالا بسم الله. فوالا goût chocolat magnifique. Le goût. Il faut l'essayer. نقول لكم صح، سيقيوه وردونا بالخبر. فوالا مثلا لا كريمنا وجد برد صنفر. جو فاني وجو شوكو. صلي فوالا جو ميكسكيوز، مي عنده واحد لو جو مانيفيك. فوالا نتمنى تجربوه، غتجربو ياكلي فو ريوسيسي ان شاء الله. لا كريم تاعنا كلاصي يعني بريت dans son assiette. Voilà, elle est magnifique. J'espère que vous réussissez pour la réaliser pour les enfants, pour les grands, pour les petits, pour tout le monde. Voilà, pour toute la famille. Voilà. نتمنى لكم des vacances يعني تجوزوا des vacances كيما تحبوهم، des vacances des bonnes vacances. عفوا des bonnes vacances ان شاء الله يا ربي. une autre fois ان شاء الله dans une autre recette مره اخرى ان شاء الله في recette جديده ان شاء الله. ونيني الفوفات دي لا recette de maison السوجه de maison ان شاء الله. Voilà. Au revoir et bon appétit à toutes. Bye bye. ما تنسوناش برك تابونيو على شان بهية الجزائرية، وديروا لنا جام، ابوني على شان، بارطاجي افيك فو زامي باش يوصلكم ان شاء الله الجديد تاعنا. فوالا ان شاء الله نجيبوا لكم جديد ان شاء الله. ايا اتوت باي باي. رثوفات ان شاء الله.